الناس واسمعوا هذه الثنائية الرائعة، هذه الثنائية المعجزة المذهلة الرائعة. الإسلام، أصل البشر الأول، معلش، البشر دايما لما الواحد يلاقي نفسه كده ما شاء الله قوي وشديد وصحته كويسة ولابس كويس وفلوسه في جيبه، يقوم يا أرض تهدي ما عليك أدي كما يقول العامة، فتولد القوة النفسية من العناصر المادية. أنا صحتي كويسة، مفيش حد له عندي حاجة، بيتي كويس، معايا فلوس، سمعتي كويسة، مفيش عندي مشاكل. حاسس واحد بقى تاني انهزم، مديون، خايف يمشي في الشوارع، صحته تعبانة، ظروفه مش عارف مالها، تلاقيه يتهد ويكتب لك ادعي لي ربنا يفرج عني في هذا. انا وصل الامر اني فكرت في الانتحار لولا ان الانتحار حرام، انا مش عارف كده. لكن الإسلام يطرح هذه الثنائية الرائعة: كيف يكون صاحب الدعوة في منتهى القوة النفسية بالرغم من أنه في منتهى الضعف في العناصر المادية، بيتضرب ويجرح ويقتل وينهب ويسلب ويطرد ويهجر ويكذب وهو الأقوى نفسيا. سبحان الله. هذا هو منهج الإسلام. الإسلام يرفض رفضا كاملا أن تولد القوة النفسية من توفر القوة المادية، لا أبدا إطلاقا. في حنين القوة المادية مستكملة والعدد كبير ومعجبين بنفسنا ولن نغلب من قلة، هزمهم الله عز وجل. لم تغني عنكم من الله شيئا ثم وليتم مدبرين، جريوا هربوا الصحابة، والصحابة في جيش على رأسه رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصحابة فروا. وفي أحد أو في بدر في منتهى الضعف من الناحية المادية، ليس عندهم لا عدد ولا عتاد ولا شيء كافي، ومع ذلك نصرهم الله. الإسلام مزق، يعني قطع هذا الارتباط بين عناصر القوة المادية وبين القوة النفسية تماما. بالعكس، أنشأ ثنائية أخرى: أنك وأنت في منتهى الضعف المادي تقدر تكون في منتهى القوة النفسية. وطبعا في غزوة أحد مشهورة مسألة أنه لما أصابهم المسلمون، يعني استشهد منهم عدد كبير وجرحوا وأصابتهم الجراح والقروح وما إلى ذلك، فوقف واحد من المشركين يحتفل بالنصر ويقول: أعلو يا هبل، أعلو هبل، أعلو هبل. فالنبي عليه الصلاة والسلام وجد المسلمين سكتوا. ساكتين ليه يا جماعة؟ الراجل بيقول أعلو هبل، مش تردوا عليه؟ فإذا بهم يقولون: بما نجيبه يا رسول الله؟ كأنهم يقولون احنا يعني هو من حقه يحتفل بنصره ويهتف ويقول نصر فيفا مش عارف مين وفيفا مين ويعمل علامة النصر وغيره، إنما احنا مهزومين ما نقدرش نتكلم. قال لهم: لا، قولوا الله أعلى وأجل. فيبقى جيش الكفار تجاوزا، يعني جيش الكفار انتصر على جيش المسلمين، لكن المسلمون يقولون الله أعلى وأجل، فعقيدتنا أعلى من عقيدتهم حتى لو أفرادهم انتصروا على أفرادنا. بدأ الإسلام يغير الثنائية، وهذا الكلام مهم جدا، لأن النهاردة لما تيجي تنظر في أحوال المسلمين تلاقي ما فيش أمة أضعف من المسلمين. يعني الأمة أضعف أمة الآن على وجه الأرض، يعني النصارى لهم وضع، اليهود لهم وضع، المسلمين ضعاف جدا. ومع ذلك مثلا يبقى القرآن الكريم مثلا متأبيا على التحريف، وكتب الآخرين تحرف، لدرجة أن الإنجيل مثلا في منه إنجيل
ماركة ألف وماركة ب وماركة ج وماركة د، ماركات. يقول لك ده برنابا وده لوقا وده يوحنا وده، كلها أناجيل وكلها ماشية، والكنيسة معترفة بأربع أناجيل منهم. طب يا جماعة ده الأناجيل ضد بعضها. يقول لك معلش، ما أصلها مش كلام ربنا، ده كلام ناس كتبوه عن نقلا فحصل فيه. طب بس ده في اختلافات في المبادئ نفسها. إنما في القرآن الكريم والعهد القديم كذلك، اليهود نفس الكلام. إنما القرآن، لذلك دائما لابد أن ندرك أيها الإخوة أن الله أعلى وأجل من خلقه، ولكن إذا قصر المسلمون انهزموا. ده شيء وده شيء. فبدأ الإسلام ينشئ هذه الثنائية، أن القوة النفسية تأتي حتى ولو كنت أنا بلال بن رباح تحت الحجر والحجر جاثم على صدري وبضرب، ودول هم اللي أعلى مني، إنما أنا بقول أحد أحد وأنا المنتصر. وحتى لو أنني فوجئت بأنني فعلا في حالة تعبانة جدا وبضرب وبتقطع، ولكن أنا ديني هو الغالب. خباب بن الأرات حاجة تضحك لو لم نفهم منهج الإسلام. خباب بن الأرات جاي يجر رجله، جاي يجر جسمه، ماشي على ايديه بيجر جسمه إلى الرسول عليه الصلاة والسلام، ويقول له يا رسول الله شايف اللي حصل فيا؟ أنا جسمي متشرح ومكوي بالفحم المولع، بيحطوا زي ما بيحطوا في القصعة فحم يشووا ذرة ويشووا اللحم ويشووا. حطوا القصعة ووضعوا عليها ظاهر خباب، وجاي مش قادر يمشي، بيقول له ألا تدعو الله لنا؟ ألا تستنصر لنا؟ يعني ألا تطلب النصر لنا؟ فالرسول عليه الصلاة والسلام يقول له لا يتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من كذا إلى كذا لا يخشى إلا الله والذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون. الإسلام هينتصر ويصل إلى كل مكان. ينتصر وأنا كده، ده أنا متقطع، بس هينتصر الإسلام برغم قوة في اليقين وضعف في الماديات. مسألة تانية في غزوة الأحزاب تجمعت والبلاد والجيوش والتحالفات لتقتلع المسلمين اقتلاعا من المدينة، اقتلاع عايزين يشيلوهم كلية. وعلى فكرة غزوة أحد أيضا كانت كذلك، كانت جمعا من أحزاب، لكن كان أقل من، كانوا 3000، إنما في الأحزاب كانوا 10,000 جاي تقتلع المسلمين والمسلم. ويقول واحد من أهل المدينة، يقول إحنا لا يأمن أحدنا أن يذهب إلى دورة المياه، مش قادرين نمشي 10 متر نروح يعني لقضاء الحاجة. ومع ذلك الرسول عليه الصلاة والسلام وهو يحفر الخندق يقول الله أكبر هذه كنوز كسرى، الله أكبر هذه كنوز قيصر، الله أكبر هذه أرض اليمن. الله، ده الدنيا كلها اتفتحت وإحنا قاعدين مش خايفين نمشي 10 متر. فالضعف المادي عند المسلم ليس معناه قوة اليقين. إزاي بقى؟ هو ده الموضوع اللي بنتكلم فيه. فجاء منهج الإسلام، وأنا الحقيقة استباقا، وهقول لكم ماذا قالوا القرآن استباقا، بس هقول لكم جاء بإيه، شوية عناصر. أولا قال للمسلمين كل هذا الذي ترونه ليس مفاجأة، ده الشيء الطبيعي، ولكن أنتم لقلة معلوماتكم وقلة ثقافتكم وقلة معرفتكم بالأحداث متصورين أنه هو كلام جديد أو مفاجئين به. ولذلك أنا القرآن، تعالوا هحكي لكم قصص السابقين كلهم، ستجدون أنه ما جاء نبي من الأنبياء إلا وكان هذا هو الحال. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. ما فيش ولا نبي من الأنبياء إلا ويحدث معه هذا. وإذا كنتم متصورين أن الإحباطات دي جديدة، اسمعوا ما حدث لنوح لبث في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما. اسمعوا ما حدث ليونس لم يسلم معه ولا شخص واحد في البداية حتى يئس وخرج وظن أن لن يقدر الله عليه، أي لن يضيق الله عليه. وتعالوا انظروا إلى إبراهيم الذي هجر من مكان لمكان وقال إني مهاجر إلى ربي. وتعالوا شوفوا لوط اللي بيته حوصر
لأنهم يطلبون أن يفعلوا الشذوذ الجنسي بضيوفه الأجانب اللي جايين من بلد تانية، وتعالوا شوفوا وتعالوا تعالوا. وظل القرآن حتى قال لهم ما يأتي، قال لهم ده سنة دائمة، ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. فكان أول شيء ساقه المنهج الإسلامي، وأنا محبط كده كأنه بيقول لي يا فلان نعم يا رب، على فكرة الكلام اللي انت شايفه ده كله ما فيهوش ولا حاجة جديدة، ده الشيء الطبيعي. انت فهمت ان محمد شيء عظيم والقرآن شيء عظيم ربنا عظيم ليس كمثله شيء يعني، لكن وربنا عظيم والإسلام عظيم وكل شيء، عشان كده تصورت أنه لن يكذب أحد بهذه الدعوة. ده وهم عندك، إنما الحقيقة أن هذه المفاجآت، أن يتضرب الشيشان ويتضرب فلسطين وتتضرب دارفور ويتضرب كذا ويحصل ناس تتعذب وناس تخش السجن وناس تخش المعتقل وناس تقتل وناس تعدم وناس، ده كل ده لقد كان الرجل في من قبلكم ينشر بالمناشير، يوضع المنشار على مفرق رأسه ويفضل يتنشر حتى يقع على الأرض فرقتين نصفين، اليمين يقع لوحده والشمال يقع لوحده، ما يصرفه ذلك عن دينه. الله، طب واحنا وتيجي سورة قصة أصحاب البروج مثلا، قتل أصحاب الأخدود، قصة سورة البروج، قصة أصحاب الأخدود في سورة البروج، قتل أصحاب الأخدود، وتذكر أن أمة المسلمين كلها اتحرقت في النار في الأخدود، كل أمة المسلمين. يبقى إيه الجديد؟ نمرة واحد أنه لا جديد. نمرة واحد أنه إذا كنتم تعذبون، إذا كنتم تضربون، إذا كنتم تكذبون، إذا كانت الدعوة لا تحقق نتائج كبيرة، إذا كانت الاستجابة بطيئة، إذا كان هناك من يرجع، إذا كان هناك تهم، ده ذكر التهم اللي قيلت عن موسى مثلا، لا بشران يريدان أن يتفضلا عليكم، اثنين وتكون لكما الكبرياء في الأرض، فذكر التهم اللي وجهت لكل واحد من الناس، والهوان مثلا والضعف والضياع وانه بيحتقروكوا. طب ما هو قالوا للنبي لهم ولولا قرايبك حبايبنا وقرايبنا لولا رهطك لرجمناك، انما انت بالنسبه لنا انت شخصيا وما انت علينا بعزيز، ما تسويش نكله، ما تسويش، انت رخيص جدا عندنا ولا تسوي حاجه، تموت وكل شيء. ويوسف اللي هو نبي ابن نبي ابن نبي ابن نبي، كريم ابن كريم ابن كريم ابن كريم، رسول ابن رسول ابن رسول ابن رسول، يوسف اتباع بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. يعني ليس هناك جديد يا مسلمين. فدي كانت أول نقطة. تاني نقطة، انتوا أصلكم أصابتكم الإحباطات لأنكم فاكرين ان الكفرة دول بيتهموكم بجد، وإنهم فعلا مقتنعين إن أنتم كذابين، ولا أنكم تريدون الكبرياء عليهم، ولا أنكم تفرقون جماعتهم، ولا متصورين إن هم مقتنعين بكده بصحيح. لا، اسمعوا المفاجأة. هؤلاء يقول القرآن لمحمد صلى الله عليه وسلم، يقول له على فكرة اسمع، نعم، فإنهم لا يكذبونك، هم مصدقين، فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. يعني يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها، يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. أقوم أنا بالتعبير الدارج وسامحوني والله يا إخوة أقول يا أولاد الذين، فأنا افتكرتكم فاكريني كذاب بصحيح، افتكرتكم فاكرين إن الذي أقوله منهج فعلا متأخر ولا متخلف. ده أنا والله وقعت في الموضوع ده، افتكرتكم فاهمين إن أنا مش منطقي. بقى ده كلام أنا فهمت بقى. فيأتي القرآن ويقول له على اطمن فإنهم لا يكذبونك، دول عارفين الحقيقة لدرجة يعرفونك كما يعرفون أبنائهم، يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها. ثم يسوق له مثل كفر الشيطان، يقول له الشيطان يعرف ربنا ولا لا؟ هيعرفه كويس طبعا، يعرف الله. ده بيقول له فبعزتك يا رب
فبعزتك لأحاربنك. في حد يقول كده؟ يا رب أنا أقسم بعزة الله وجلاله، أقسم بعزتك أن أحاربك. إنما الشيطان قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. قالوا لأقعدن لهم صراطك المستقيم. أنا عارف أن صراطك مستقيم، بس أنا هخليهم ينحرفوا عن الصراط المستقيم. فبدأ الإسلام يقدم لك ولذلك مما روي عن أبي جهل هذا لعنه الله أنه أقر بنبوة محمد. أنتم عارفين القصة اللي ذكرتها وذكرها مشايخنا كثيرا جدا، أنه في يوم من الأيام واحد قال الله أنا نفسي أسمع محمد بيقول إيه، فراح طالع كده جايب العباية بتاعته وراح مخبي بيها نفسه وراح يعني تلفع وخرج إلى بيت النبي عليه الصلاة والسلام ليتسمع ليلا القرآن والرسول يصلي قيام الليل. فوجد رجلا مثله تماما مقنع ومتخفي ورايح يسمع، مسكه انت مين؟ فإذا به أبو جهل. قال له انت بتعمل ايه هنا؟ جئت تسمع محمدا كما جئت أسمعه؟ يا للفضيحة، والله لو أصبح الغلمان والصغار واكتشفوا أننا ونحن وجهاء الناس نفعل هذا ماذا يفعلون هم؟ لا اسمع بقى، دي كانت نقيصة ونتعاهد ألا نفعل ذلك بعد ذلك أبدا، دي تبقى فضيحة ما يصحش. إيه ده كلام ده؟ فتعاهدوا ويرجعوا تاني يوم كل واحد لم يصبر عايز يسمع القرآن. أصله يعني الحقيقة خلاب، القرآن خلاب، انتوا بس مش واخدين بالكم قوي لأنه ما بتفهموش عربي. طبعا ما تزعلوش مني يعني، إنما انتوا فاهمين الموضوع ماشي ازاي. احنا أصحاب بقى فما تزعلوش من مثل هذا الكلام يعني. يتكرر هذا تاني يوم ثم تالت يوم، فقال له اسمع يا أبا الحكم، اسمع، احنا واضح ان احنا مش قادرين نقاوم. انا أسألك سؤال، انت تظن ان محمد كذاب؟ فإذا بأبي جهل يقول له لا، وتعلم أن محمدا ما كذبنا قط. أنا عارف أنه هو صادق، عارف أنه نبي، عارف أنه رسول، إنما ما أقدرش أعترف له أنه رسول، وإلا أنا هبقى رسول إزاي؟ يبقى هو أعلى مني، هبقى تابع له وأنا نفسي مش جايباني. فجاء المنهج الإسلامي ليقول نمرة واحد هذا شيء طبيعي، نمرة اتنين هؤلاء الناس لا يكذبونكم، هم عارفين ما أنتم عليه من الحق ولكنهم يجحدون ذلك. نمرة ثلاثة، كل ده علاجات نفسية داخل نفس المؤمنة. نمرة ثلاثة، لو أن الله مقدر النصر في سنة مثلا 30، تضربوا أو ما تضربوش النصر يتحقق سنة 30. يعني أن هذه الإحباطات في خط آخر غير الخط الذي يعوق النصر. النصر له خط ماشي وإن الله بالغ أمره، وهذه الإحباطات في الأوت خارج الملعب، ليست على عمود النصر، ليست على عمود وعد الله لكم. بالعكس، يقول الله تعالى وهم شايفين هذا الإيذاء والإحباطات والتكذيب والصد والرد وغيره، والمغنيات والرشاوى والحفلات الغنائية والكليبات والفلوس اللي تدفع لناس لتخرج عن الإيمان والحملات الإعلامية وكده، فوجئوا بعد كل هذا بشعار صغير كده مكتوب، برضو خلوني أعمله بنفس الطريقة: لن يضروكم إلا أذى. سيبك من الكلام، كل ده مش هيجيب نتيجة. لن يضروكم إلا أذى، مجرد انك هتتجرح، هتتعور، هتتعب، هتتضايق، انما كضرر اطمن، مفيش ضرر هتوصل. كل ده بره، كل ده بره. وذكروني والله بمثل كنت سمعته قديما، انه واظن هذا مثل منسوب لبلد من البلاد، يعني انه لو ان ناس راكبين يركبون قطارا وهم قاعدين في مقصورة القطار، أراد 2 منهم يتسابقوا ليخرجوا ليحصلوا مثلا على كعكة أو حلوى أو شيء من هذا القبيل من بوفيه القطار. ففضل ده يشده وده يشده،
يعني هذا يشد هذا، حسن يشد حسين وحسين يشد حسن، وده يحاول يطلع الأول وده يطلع الأول ليحصلوا على الكعكة. فإن هذا الشجار لا أثر له على وصول القطار. القطر بيوصل، القطر ماشي في طريقه، القطر رايح وصل، حسن وحسين هيوصلوا برغم هذا الشجار إلى النهاية. لكن العبرة كيف سيصلون وحالهم كيف. لذلك نحن لا نتكلم إلا عن أن القطار يمضي، وهذه الإيذاءات التي تحدث معكم لا أثر لها على بلوغكم النصر. يبقى إذا لن يضركم إلا أذى، وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، في آخر سورة إبراهيم في أواخره. شايف الآية بتقول إيه؟ شايف جمالها؟ يقول وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. مش هيحصل. إن الله بالغ أمره والله غالب على أمره قاهر فوق عباده. يبقى اللي بيعملوه ده كله اطمئنوا أنه لن يعوق وصولكم إلى النصر.